بعض المرات كنبغيو نوضعوا شي اقتباس او لا مقولة ديال شي عالم او لا شي مبرمج او لا شي شخصية معروفة وقال شي مقولة يعني مهمة بزاف، بغينا نوضعوها مثلا في الموقع ديالنا. هذه كتسمى ال quotes، d'accord. اذا هاد ال quotes هادو هما اقتباسات، سواء يقدر يكون واحد الاقتباس من شي كتاب معروف قريتي فيه مثلا شي كلمات اللي هي intéressantes، مهمة بزاف، بغيتي توضع في الموقع ديالك، او لا يكون شي اقتباس من عند شي عالم معروف كذلك. اذا شنو المطلوب مني؟ يعني شنو الحاجات اللي كنوضعهم في هاد ال quotes هادو في الموقع ديالي؟ مثلا كنوضع المقولة او لا ال paragraphe اللي قال، ياك، او الجملة اللي قال، وكنضيف ليها من قالها. donc what، يعني what he said، شنو قال، and who said it، يعني من قالها. هنا عندنا واحد l'exemple. كيف ما العادة غنمشيو لل quoting and citing text، غناخدو ال begin وغنفتحوه بال CodePen. غنجبرو هنايا جوج les paragraphes. عندي paragraphe هي المقولة وال paragraphe الثانية هي من قالها. لذلك فالمقوله كان surround يها يعني في ال paragraph element p، ومن قالها كذلك كنوضع élément p. ولكن اللي كنلاحظوا هنا، يعني سوا في ال preview، كنلاحظوا بلي انهم ما مرتبطينش مع بعضياتهم. لذلك خصني نربطهم مع بعضياتهم. شنو غندير؟ اول حاجه هاد المقولة هادي كنوضعها في ال block quote. block quote هي l'élément جديدة اللي غنتعرفوا عليها في هذا الفيديو، /blockquote، d'accord. هادي ملي كنوضعها في ال block quote، واحد design par défaut كيديروا ال navigateur اللي هي كيضيف لها واحد متسع ديال المساحة ما بين الحدود الفوقي والحدود ديال الجناب، d'accord. كما كنقول دائما، يمكن لك ت modifier في هذا ال design هذا باستخدام CSS. وباش نربطوا ما بين من قالها ومع المقولة ديالنا، اول حاجة هاد ال p ما خصهاش تكون p. لذلك فحال اللي شفنا في الفيديو ديال figure وال figcaption، اش غنديرو؟ نقدروا نستخدموا هاد ال figure figcaption. اش غندير؟ tout simplement غنعمل figure هي l'élément global ديالي، ياك، وهاد p غنرجعها figcaption، figcaption. وبهكذا وغنحاول نعمل format ديال HTML ديالي، d'accord. وبهكذا كنربط ما بين ال block quotes وما بين من قالها، يعني who said the quote. اذا عندنا هنايا H plus sport philanthropy has been a huge positive. هذه مقولة قالها شكون؟ قالتها ماريا سونتاس، ال director of marketing. لذلك بغينا نحطوا هاد الاقتباس في الموقع ديالنا، كنستخدموا l'élément block quote، كنكتبوا في وسط منه المقولة ولا الاقتباس، وال figcaption كنوضعوا فيه من قال هذا الاقتباس، وكل شيء كنخشيه في وسط ال figure. وكيف ما قلنا بال CSS يمكن لي ن modifier في ال style، يعني في ال look ديال هاد ال block quote. طبعا نقدر ن modifier في ال couleur، في ال background، ajouter border، donc نقدر نلعب بها كيف ما بغيت باستخدام new style وبلغه CSS. بهكذا غنكونوا تعرفنا على l'élément جديد ديال الاقتباسات اللي هو block quotes، d'accord. وكيف ما قلنا باش نربطوا ما بين ال quotes او الاقتباس ومن قال هذا الاقتباس، كنضيفوا يعني الكل في وسط واحد l'élément figure، والاقتباس ولا الفقرة ديالنا اللي قالها كنخشيوها في وسط block quotes، ومن قال هذا الاقتباس كنوضعوه في وسط ال figcaption.